عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ احوالكم؟ اليوم جايب لكم طريقة مهمة جدا جدا جدا. اللي يريد يبيع جهازه او اللي يبدل جهازه بشي ويفرمته عباله يروح من الصور، اكو طريقة تطلع الصور الممسوحات والمخفية. اطب اول شي، اول خطوة تطب على الملفات، ملفاتي، تدخل عليها. فهنا راح يطلع لك هذني معروف. دوس خيارات، تدخل على الضبط، اوكي على الضبط. هنا ماكو صح، ظهر ملفات مخفية، وخرناها. هسه نشوف الفرق بين هاي شغلتين. تدخل هنا SDM، ماكو، قاعد يشوفون بس ملف فيسبوك وكاميرا. نرجع مرة ثانية ندخل على الضبط ونسوي إظهار ملفات المخفية. شوفوا طلع لكم هذا الملف اللي هو هذا، تدوسون عليه. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ احوالكم؟ اليوم جايب لكم طريقة مهمة جدا جدا جدا. اللي يريد يبيع جهازه او اللي يبدل جهازه بشي ويفرمته عباله يروح من الصور، اكو طريقة تطلع الصور الممسوحات والمخفية. اطب اول شي، اول خطوة تطب على الملفات، ملفاتي، تدخل عليها. فهنا راح يطلع لك هذني معروف. دوس خيارات، تدخل على الضبط، اوكي على الضبط. هنا ماكو صح، ظهر ملفات مخفية، وخرناها. هسه نشوف الفرق بين هاي شغلتين. تدخل هنا SDM، ماكو، قاعد يشوفون بس ملف فيسبوك وكاميرا. نرجع مرة ثانية ندخل على الضبط ونسوي إظهار ملفات المخفية.